دكتور إنه في ناس بتعتمد بس على البحث الأكاديمي اللي بيكون بس في سنة واحدة مثلا من سنين الجامعة، ودي واحدة من أبرز المسكونسبشنز بالنسبة للبحث. فشنو المسكونسبشنز التانية اللي بتكون شائعة عموما وسط الطلاب؟ بينما الموضوع اساسا انه هو يفترض يكون اكبر من كده. يعني البحث ده آه، لازم يعني احنا لازم نكون في حاله مستمره من محاوله معرفه المزيد. خلاص. حتى سبحان الله في القران يقول لك وقل ربي زدني علما. الحاجه الوحيده اللي ربنا قال للنبي صلى الله عليه وسلم اطلب منا الزياده كانت العلم. فمعنى كده ان احنا فكره سعينا للعلم بالذات في المجال الصحي ده لازم نكون دائما في شكل من اشكال الفضول، محاوله المعرفه. واحده من الاشكالات الكبيره حقيقه في التعليم الطبي بالنسبه لنا كده دول العالم، لكن يمكن في بالنسبه لنا مش بس السودان، في معظم جنوب الكره الارضيه يعني، اللي هو انه التعليم الطبي بيعتمد على الحفظ. بمعنى انه انت بتخش الميديسن، تخش الطب، والاعتقاد الاساسي ان انت ماشي عشان احفظ. انا هحفظ واتخرج واشغل راسي شويه كده وبوصل للدياجنوزيس واعمل بعد ما وصلت التشخيص اقوم اخد خطه علاجيه ولا اعمل عمليه جراحيه، وبعد ذاك العيان يبقى يطلع يعني خلاص يعني كده كده دوري انتهى. وانا اعتقد دور قاصر بشكل كبير يعني، لانه هو شوف حتى لو احنا قلنا يعني انا دوري الرئيسي انا داير اعالج المرضى، طيب تمام. معالجه المرضى دي بالضروره بتقتضي ان انت تكون عندك معرفه اكثر عن المرضى بتاعينك، وعن ظهور المرض بشكل معين في فئه عمريه معينه، في نطاق جغرافي معين الى اخره. يبقى شكل الفضول المعرفي ده لازم يكون موجود عندنا خلاص كجزء من الممارسه الطبيه بالنسبه لنا. فما حقدر نتعامل مع البحث، مع فكره البحوث في العموم ان هي حاجه يعني احنا مضطرين نعملها. نفس الاشكال برضو لما نقول لك انا والله محتاج اعمل لي بابليكيشنز عشان السي في بتاعتي تبقى تنافسيه. كويس، كويس اكيد طبعا كويس ان انت تكون عندك شكل من انه البحث المطلوب عشان يكون في تنافسيه اعلى. خلاص. والبحث ده يتحول الى بابليكيشن. لكن مهم جدا ان احنا نفهم انه الفكره الرئيسيه هي عباره عن الفضول، السؤال، قدرتنا على السؤال، قدرتنا على الإجابة على هذا السؤال بطريقة منهجية، قدرتنا على إن إحنا الإجابات اللي وصلنا ليها دي نشاركها مع الزملاء عن طريق النشر العلمي، عن طريق المؤتمرات، نشاركها مع المجتمع. خلاص. احيانا في مثلا سواء في اي شكل من الاشكال، في منتديات، في التواصل الاجتماعي، في في لقاءات مع المجتمع الى اخره. فدي واحده من الحاجات وجود المسكونسبشن ثاني بالمناسبه هو الاعتقاد بانه البحث العلمي هو عباره عن جهد اكاديمي محض. يعني ده شغل كده بتاع ناس قاعدين في ابراج العاجيه وما عندهم علاقه بالدنيا، وان هم كده بيتكلموا الباحثين الذين ما لا ابدا. الباحث ده هو لازم يكون في مجتمع، مجتمع بقى مجتمع طبي، مجتمع مرضى، مجتمع طلاب في مدرسه وات ايفر ات از. خلاص. فانت لازم تكون لانه السؤال ده اساسا طالع من المجتمع، فالاجابه كمان لازم تشارك مع المجتمع وترجع للمجتمع وتفيد المجتمع. خلاص. وزي ما قلنا المجتمع ده مش بالضروره المجتمع الكبير الوطن، لا ممكن المجتمع ممكن يكون مجموعه المرضى انت شغال عليها، العيان عندك في المستشفى، الطلبه اللي عندك في الكليه، زملائك في الدفعه. خلاص. فدي واحده من حياه المسكونسبشن. في مسكونسبشن بعده اللي هي موضوع انه والله البحث ده لازم يكون بريك ثرو، يعني لازم اكتشف حاجه جديده ولا اطلع معلومه جديده ولا اكون يعني بحث. ابدا. البحث ده هو عباره عن شنو؟ هو عباره عن تراكم معرفي. يعني البريك ثروز اللي حصلت في التاريخ معظمها اكتشافات يعني الكبيره اللي غيرت اكتشاف البنسلين مثلا، واكتشاف اللقاحات، ولا اكتشاف مرض معين، ولا اكتشاف مثلا تركيب جيني معين لفيروس معين، وات ايفر الاكتشاف شنو. الاكتشاف ده ما نتج من فراغ، كان قبله نتائج خلينا نقول صغيره، يعني في يعني بيبي ستيبس كده اتعملت. خلاص. ستيب ورا ستيب ورا ستيب ورا ستيب، وبعد كده بقت انه في يعني في كتله معرفيه، في كم معرفي. الكم المعرفي ده بعد كده جاء واحد سبحان الله ربنا فتح عليه، اشتغل في الموضوع ده وطلع طلع بالنتيجه دي، طلع بالبلوك ثرو ده. وهو تراكم المعرفه كده. خلاص. فالموضوع ما الا انا اجيب يا بحث خارق يا ما حامل بحث، يا اما اطلع بنتيجه لم ياتي بها الاولون والا ما حامل بحث. ده غلط. الفكره الرئيسيه اي معلومه بتفيد. خلاص. دي مسكونسبشن تاني. مسكونسبشن تاني يقول لك انه يا اخي السيرفيز والشغل اللي ما بعرف شنو ده سهل بس ما مفيد. خلاص. ده مفيد. اي بحث اذا اتعمل بالطريقه الصح هو مفيد. البريفنس اللي بطلع بيه مفيد.
ان انا اشوف يعني باي اوبزرفيشن اشوف يعني حاجه معينه مفيد. خلاص. فاي شكل من اشكال الاسهام المعرفي مفيد بالنسبه لي. فدي واحده من الحاجات اللي احنا المفروض نتخلص منها. طيب بعد كده الاعتقاد بانه داخل البحث دي الناس السوبر سمارت ولا سوبر ليزي، يعني كل زول بيعمل البحث ده يا زول فاضي شديد وفايق وما عنده حاجه يعملها، يا زول عبقري وكده فاك منه خطير ويعني شغال في البحوث بتاعته دي. الموضوع لا كده ولا كده يعني عادي. انت ممكن تكون آه، استاذ وباحث وبتعالج في مرضاك وباحث، شغال في البابليك هيلث وباحث، هيلث اديوكيتر وباحث، فيزيوثيرابيست وباحث، اي مجال من المجالات. خلاص انت بتشتغلوا واثناء شغلك بيديك اسئله. كل الفكره ان البحث ده عباره عن منهجيه لاجابه هذه الاسئله ومشاركتها مع الناس. فدي الفكره الرئيسيه بالنسبه لنا، او واحده من الافكار الرئيسيه. البحث ده يعني هو عباره عن شنو؟ عباره عن مهارات. خلاص، في صبر وفي فضول وفي استمراريه وفي perseverance كده، في يعني انت ب ب ب بتقدر تدي من وقتك وتقدر تدي من طاقتك الذهنيه وتتعلم مهارات جديده في جمع البيانات وفي تحليل البيانات وفي الكتابه وفي التعامل مع الرفض. خلاص، ان انت بترسل مجله وبتترفض وترسل المجله ثانيه بتترفض ويوروك انك انت ممكن تمشي مع ذاك تشوف انا كيف ممكن احسنها او الى اخره. تمام. فدي كلها مجموعه من المسكونسبشنز. تمام. واحده من الحاجات يعني الفكره الرئيسيه انه الببليكيشنز ما كلها بالضروره، يعني كون ان انت جيت ببليشد ما معنى ان انت يعني not equivalent to credibility، بمعنى انه ليس كل منشر بالضروره كان يستحق ان ينشر. تمام. وما كل اي واحد نشرت معناها هي حاجه قويه ممكن انا استعين بها. خلاص. فمهم جدا ان احنا نشتغل على الكواليتي اوف اور ورك. طب تقول لي يا دكتور انت عايز الكواليتي ولا عاوزنا نطلع شغل؟ يعني خلينا نبدا كده، ما في مشكله يا سيدي، اتعلم وانت شغال. خلاص. لكن الان انا اعتقد انه في اهتمام كبير في معظم الجامعات القديمه والحديثه ووسائل المعرفة بأدوات البحوث إلى آخره، والأدوات اللي بقت متاحة أنا أعتقد إن هي بقت أكبر كتير وأكثر كتير جدا من وقتها عليه حاليا. فالموضوع بيكون إلى حد ما أسهل. خلينا نقول المسكربشنز، خلينا شايف الكونسبشنز مش ما هناخذها. واحدة من المسكربشنز الأخيرة اللي يعني نتكلم عنها اللي هي موضوع الميزانية. هو الاعتقاد بأنه البحث ده يعني قروش وميزانية البحوث وما في ميزانية للبحث. يعني صح، هو يعني عمليا وواقعيا احنا عمليا ما عندنا ميزانية للبحث العلمي. خلاص. الدول بتخصص 1% من الناتج القومي، 2%، 3%، 5%، في بعض الدول 7% من الناتج القومي الGDP ماشي في موضوع في إنتاج المعرفة. وبعدين شنو؟ وبعدين احنا مثلا يعني حتى الشركات البيج فارما اللي هي مثلا يعني من اكبر المستثمرين في مجال البحوث، يعني في القطاع الربحي، يعني في الاغراض الربحيه، شركات الادويه. شركات الادويه جزء كبير جدا من شغلها غير الماركتينج والى اخره وتسويق الادويه الى اخره، لكن فكره انه الدواء ده لحد ما ينتج دي قصه طويله جدا، وبحوث وقروش يعني مليارات الدولارات. يعني الدواء اللي انت بتشوفه في الصيدليه ده وراه قصه كده طويله جدا يعني، واستثمارات عاليه. لكن السؤال بيكون هل انا محتاج انه لازم يكون عندي ناس مش عارف 100,000 دولار عشان اعمل لي؟ لا ابدا. الان الحمد لله رب العالمين مع التكنولوجيا الموضوع بقى اسهل بشكل كبير. على الاقل الديسكريبتيف ستاديز، البحوث الوصيه، الدراسات الوصيه، اي فينومينا شفتها عندك في الكليه مثلا، والله انا يعني داير اشوف والله يا اخي البريفالنس بتاع اي حاجه، بتاع مثلا استعمال الاي اي في الجامعه، البريفالنس بتاع الاوبيزيتي، البريفالنس بتاع المنتل هيلث ايشوز، اي حاجه، اي اوبزرفيشن. خلاص، تحس انه والله ممكن تكون انترستنج يعني اعمل جو اهيد، اعمل ستراكشر كويس، اعمل بروبوزل كويس، اعمل سبمشن للاثيكال ابروفل، امشي لجنه الاخلاقيات تراجع عليك تقول لك اوكي عدل هنا تعدل التعديلات المطلوبه، تمشي. ولا الحمد لله بقى الموضوع اونلاين. كل السيرفيس بقت اونلاين، QR بتعمل له سكاننج وخلاص خلصنا يعني. فهمت؟ وبعد كده الشغل والاناليسيس والى اخره، بعد كده حاجات انت بتعملها في وقتك. فانا اقدر اقول انه فكره انه الاعتقاد او يعني التصور الخاطئ بانه البحث العلمي هو عباره عن ميزانيات كبيره صح في حتات معينه، في نوع معين من البحوث. يعني انا ممكن اعمل لك كلينيكال ترايل
بميزانيه. يعني مثلا لو انا داري يعني مثلا اجرب دواء جديد او اجرب مش عارف مثلا منتج جديد او الى اخره، كلينيكال يعني حاجه انترفنشن يعني او فاكسين جديد او whatever، دي فعلا بيكون فيها تكلفة عالية. خلاص. لكن معظم الدراسات اللي احنا ممكن نعملها، انا بتكلم احنا دلوقتي، احنا كطلاب، احنا كباحثين، احنا كناس شغالين في المجال الصحي، اللي هي غالبا بتكون observation studies او descriptive studies، ممكن تتعمل بامكانيات قليله جدا. فده بالتالي دي اهم المسكونسبشنز او الاراء الخاطئه او المعتقدات الخاطئه في متعلق